إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها المسلمون، في السنة 10 من الهجرة حج النبي صلى الله عليه وسلم، وهي الحجة الأولى والأخيرة، وهي التي تسمى حجة الوداع. حجها صلى الله عليه وسلم وحج معه خلق كثير من المسلمين، وأتم الله نعمته بإكمال الدين وإتمامه، وأنزل قوله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. في هذه الحجة قرر النبي صلى الله عليه وسلم قواعد الدين، وثبت مبادئه وأهدافه للناس، وأزال واقتلع جذور الجاهلية وجراثيمها، وسد كل نافذة من نوافذها. ومن تلك الجراثيم عباد الله، من تلك الجراثيم التي اقتلعها النبي صلى الله عليه وسلم العصبيات الجاهلية التي كانت البشرية غارقة في أوحالها، ولا سيما عند العرب: تعصب للجنس، وتعصب للون، وتعصب للقبيلة والعشيرة، وتعصب للأرض والجاه، وفخر بالآباء والأجداد وبالأحساب والأنساب، وغير ذلك من عبية الجاهلية ونتانتها. خطب صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع في تلك الجموع الغفيرة التي شرفت بالحج معه صلى الله عليه وسلم، فكان مما قاله عليه الصلاة والسلام: يا أيها الناس، ألا إن ربكم واحد وإن أباكم واحد، ألا لا فضل لعربي على أعجمي، ولا لعجمي على عربي، ولا لأحمر على أسود، ولا أسود على أحمر، إلا بالتقوى. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ألا هل بلغت؟ قالوا: بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: فليبلغ الشاهد الغائب، فليبلغ الشاهد الغائب. وفي رواية قال صلى الله عليه وسلم: لا فضل لعربي على عجمي، ولا لعجمي على عربي، ولا لأبيض على أسود، ولا لأسود على أبيض، إلا بالتقوى. الناس من آدم وآدم من تراب. أيها الناس، إن مبدأ المساواة أحد المبادئ العامة التي قررها الإسلام، وهي من المبادئ التي تساهم في بناء المجتمع المسلم على أسس سليمة من الحب والأخوة والرحمة والتعاون. فلا يجوز لأحد أن يفخر على أحد بنسبه أو بجاهه أو بمنصبه أو بمكانته، فليست بشيء، كلها ليست بشيء ولا قيمة لها عند الله. والفرق بين الناس إنما هو بالتقوى. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. أيها الناس، إن هذا المبدأ الذي أرسى قواعده وشيد بنيانه النبي صلى الله عليه وسلم من أهم المبادئ التي جذبت الكثير من الأمم والشعوب إلى الإسلام، حين رأوا المسلمين يعاملون الناس بالعدل والقسط دون تفريق بينهم بسبب الأصل أو الجنس أو اللون أو الثروة أو الجاه أو غير ذلك. كلنا منحدرون من أب واحد وأم واحدة، كلنا منحدرون من أب واحد ومن أم واحدة،
فلماذا يترفع هذا على هذا؟ وبأي شيء يفخر هذا على هذا؟ الناس من جهة التمثال أكفاء، أبوهم آدم والأم حواء، نفس كنفس وأرواح مشاكلة، وأعظم خلقت فيها وأعضاء، فإن يكن لهم من أصلهم شرف يفاخرون به فالطين والماء. في صحيح الإمام مسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله أوحى إلي أن تواضعوا حتى لا يفخر أحد على أحد. إن الله أوحى إلي أن تواضعوا حتى لا يفخر أحد على أحد ولا يبغي أحد على أحد. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. كان جبلة بن الأيهم ملكا من ملوك غسان، دخل إلى قلبه الإيمان، فكتب إلى أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه، كتب إليه يستأذنه في القدوم إليه إلى المدينة، فسر عمر لذلك وسر المسلمون سرورا عظيما، فكتب عمر إليه: أن اقدم إلينا ولك ما لنا وعليك ما علينا. فأقبل جبلة ومعه 500 فارس من قومه. فلما دنا هذا الملك العظيم، فلما دنا من المدينة لبس ثيابا فاخرة وتاجا مرصعا بالجوهر، ثم دخل المدينة، فلم يبقى أحد إلا خرج ينظر إليه حتى النساء والصبيان. فلما دخل على عمر رحب به وأدنى مجلسه، ولم يزل عند عمر حتى دخل موسم الحج، فأراد عمر أن يحج، فخرج جبلة معه إلى الحج، خرج حاجا مع أمير المؤمنين عمر رضي الله عنه. وبينما هو يطوف بالبيت إذ وطئ على إزاره رجل فقير من بني فزارة، رجل فقير وطئ على طرف ثوبه، فالتفت إليه جبلة مغضبا، ثم رفع يده فلطمه فهشم أنفه، فغضب الفزاري واشتكاه إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فبعث إليه عمر وقال: ما دعاك يا جبلة أن لطمت أخاك في الطواف فهشمت أنفه؟ قال: يا أمير المؤمنين، إنه وطئ إزاري، ولولا حرمة البيت لضربت عنقه. فقال له عمر: أقده منك. فقال جبلة: كيف وأنا ملك وهو سوقه؟ كيف أقده من نفسي وأنا ملك وهو سوقه؟ قال عمر: إن الإسلام جمع بينك وبينه، فلست تفضله إلا بالتقوى. فقال جبلة: إن كنت أظن أن أكون في الإسلام أعز مني في الجاهلية، كنت أظن أنني إذا دخلت الإسلام سأكون أعظم وأعز مني في الجاهلية. فقال له عمر: دع عنك هذا، فإنك إن لم ترضه أقدته منك. فقال له جبلة: إذن أتنصر، إذن أرجع إلى النصرانية. قال له عمر: إذا تنصرت ضربت عنقك. فقال له جبلة: فدعني أنظر في أمري الليلة. فلما جن عليه الليل ركب فرسه ومن أطاعه من قومه، فهرب حتى دخل أرض الروم، ولحق بقيصر فتنصر وارتد عن دينه، فأكرمه قيصر ومكث عنده مكرما عنده، لكنه ندم بعد ذلك ندما عظيما، فقال: تنصرت الأشراف من عار لطمة، وما كان فيها لو صبرت لها ضرر، تكنفني فيها لجاج ونخوة، وبعت لها العين الصحيحة بالعور، فيا ليت أمي لم تلدني وليتني رجعت إلى القول الذي قاله عمر:
ويا ليتني أرعى المخاض بقفرة وكنت أسيرا في ربيعة أو مضر، ويا ليت لي بالشام أدنى معيشة أجالس قومي ذاهب السمع والبصر أدين بما دانوا به من شريعة، وقد يصبر العود الكبير على الدبر. ثم لم يزل على نصرانيته حتى مات كافرا بالله. نعم، مات على الكفر لأنه تكبر عن الانقياد لشرع رب العالمين. وقد سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الكبر فقال: الكبر بطر الحق وغمط الناس، يعني رد الحق وعدم قبوله، احتقار الناس إما لأنسابهم أو لألوانهم أو لفقرهم أو لمكانتهم الاجتماعية. ويا ليت هؤلاء المتكبرون يا ليتهم يعلمون أن النسب الحقيقي إنما هو نسب التقوى والعمل الصالح. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا كان يوم القيامة أمر الله مناديا ينادي: ألا إني جعلت نسبا وجعلتم نسبا، فجعلت أكرمكم أتقاكم فأبيتم إلا أن تقولوا فلان ابن فلان خير من فلان ابن فلان، وفلان أرفع من فلان، فاليوم أرفع نسبي وأضع نسبكم. أين المتقون؟ عليك بتقوى الله في كل حالة، ولا تترك التقوى اتكالا على النسب، فقد رفع الإسلام سلمان فارس، وقد خفض الشرك اللعين أبا لهب. أيها المسلمون، إن المسلمين في دين الله سواء، لا فضل لأحد على أحد إلا بالتقوى. قال صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس، إن الله قد أذهب عنكم عبية الجاهلية وتعاظمها بآبائها، فالناس رجلان: رجل بر تقي كريم على الله، ورجل فاجر هين على الله. والناس بنو آدم، وخلق الله آدم من تراب. يا أيها الناس، إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. اللهم ارزقنا الاعتصام بحبلك والتواضع لخلقك. اللهم حسن أخلاقنا، اللهم كما حسنت خلقنا فحسن أخلاقنا، وطهر قلوبنا من الكبر والشرك يا رب العالمين، وسائر أمراض القلوب يا علام الغيوب. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إن ربي غفور رحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. أما بعد، عباد الله، أيها المسلمون، مهما ابتغى الإنسان التميز بغير التقوى وحسن التدين فإنه لن يظفر بمبتغاه. مهما ابتغى التميز فإنه لن يظفر بمبتغاه، لا عند الخالق ولا عند العقلاء الأتقياء من عباد الله. فقد تزوج رجل من الأنصار امرأة فطعن عليها في حسبها، فقال الرجل: إني لم أتزوجها لحسبها، إنما تزوجتها لدينها وخلقها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله تبارك وتعالى جاء بالإسلام فرفع به الخسيسة وأتم به الناقصة وأذهب به اللوم فلا لوم على مسلم، إنما اللوم لوم الجاهلية. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أنسابكم هذه ليست بسباب على أحد، وإنما أنتم ولد آدم، ليس لأحد فضل على أحد إلا بالدين والتقوى. فلا تحسب الأنساب تنجيك من لظى،
ولو كنت من قيس وعبد مدان. أبو لهب في النار وهو ابن هاشم، وسلمان في الفردوس من خرسان. فتواضعوا أيها الكرام، تواضعوا أيها الكرام، واخفضوا الجناح للمؤمنين، وتفاضلوا بالأعمال الصالحة، وتنافسوا بالباقيات الصالحات، ولا تترفعوا على إخوانكم المسلمين من جميع القبائل والجنسيات. إياكم والنعرات القبلية، واحذروا العصبيات الجاهلية، فإنما أهلها هم أهون الخلق على الله يوم القيامة. قال صلى الله عليه وسلم: لينتهين أقوام يفتخرون بآبائهم الذين ماتوا، إنما هم فحم من فحم جهنم، أو ليكونن أهون على الله من الجعلان التي تدفع النتن بأنفها. أسأل الله تبارك وتعالى أن يزيننا وإياكم بزينة الإيمان، وأن يجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، وأن يرزقنا اتباع سيد المرسلين. اللهم اجعل جمعنا مرحوما، وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نعوذ بك من الكبر، اللهم إنا نعوذ بك من الكبر، اللهم إنا نعوذ بك من الفخر والخيلاء يا رب العالمين. اللهم ارزقنا التواضع لدينك ولخلقك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا التواضع لشرعك ولخلقك يا حي يا قيوم. اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واغفر لأمواتنا وأموات المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك أن تطيل في أعمارنا على طاعتك، وأن ترزقنا حسن الممات يا رب العالمين. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله، ولا تتوفانا إلا وأنت راض عنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.